نجيب نزيم أسيم من التفريق والتعظيم له ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونظمنا وأمدنا ولا مقابل له ولا مناجي له ولا مفارق له ولا منازم له ولا محاوي له ثم نشهد أن سيدنا بتوفيقنا سيدنا بتعظيمنا سيدنا بتحويلنا سيدنا وتكريمنا سيدنا وتنويرنا سيدنا وآعدنا سيدنا وراغدنا سيدنا وباعدنا سيدنا سيدا وأكملا وأنورا وأهببا وأعظما بالقدر ثم نشهد أن سيدنا محمد أحمد الأنبياء محمدا خير البشر عبد الله ونبيه ورسوله محمدا وأحمدا حامدا محمودا وقاسما وراعدا وباعدا ونعزما وناعما وأحمدا محمدا صراطا نبيا إمادة نبيا إعلانا نبيا قرآنا نبيا وبيانا نبيا توقانا نبيا فرقانا نبيا إذعانا نبيا إهلانا نبيا عرفانا نبيا وقرآنا نبيا وعثمانا نبيا منظما نبيا وأكمل أحبب أنور أحزر أجملنا نشهد أن سيدنا محمدا إنعاما محمدا توقانا محمدا لهيانا محمدا اللهم صل على ونظم محمد واسم محمد ورسم شفع وتر نظر حضر محمد وبدر نصر محمد حنين بدر محمد إشاع فجر محمد وظهر عصر محمد ومد جزر محمد شفع وتر محمد حنين محمد يدين محمد شفتين محمد حالين محمد جمالين محمد كمالين محمد جبين محمد متين محمد مكين محمد مبين معين يتيم وسيم قسيم رسيم محمد ونظم جزم محمد اصل وصل فصل وصل نسل جزل غسل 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 محمد تدار محمد انوار محمد اطوار محمد احوال محمد
محمد امنال محمد احوال محمد بحار محمد وبحر محمد وبسم محمد ورسم محمد وقسم محمد اللهم صل على محمد اعلان محمد قرآن بیان فرقان اذعان محمد اللهم صل على محمد علد محمد وولد نزب جسب رسم وسم محمد اللهم صل على محمد صاغر الصحابة محمد اعظم الإطابة محمد نازب الخطابة محمد فارق الإمامة محمد اعظم الجسامة محمد عازب الإمامة محمد قول محمد ما حول محمد ما قيل ما قال محمد ما كمل وعمل رمل شمل محمد باح يا محمد باعتا محمد باغفا محمد بالقا محمد بانزا محمد صل على إياب زهاب خطاب نساب إزاب محمد عمر بن الخطاب محمد اللهم صل على محمد رضي محمد شفيع محمد وزي محمد رفيع تقي علي محمد اللهم صل على محمد حبيك محمد نسيك محمد شريك محمد فريك محمد أبي بكر الصديق محمد اللهم صل على محمد عازرة محمد ونازرة وفاطمة وعاصمة محمد بطول محمد قبول محمد عزول محمد نزوم محمد توقيرنا محمد تنويرنا محمد تحويلنا محمد تعبيبنا محمد تقسيمنا محمد أنور الخلق جديرنا محمد أنور الخلق حبيبنا محمد أعظم الخلق جليلنا محمد أرفع الخلق سعيدنا محمد أحبب الخلق نعيمنا محمد أنور الخلق رفيقنا محمد سعيدنا محمد وأسعدنا محمد رفيقنا محمد وأرفقنا محمد نعيمنا محمد وأنعمنا محمد منعمنا محمد مصلانا محمد مجلانا محمد مكملنا محمد ومكملنا محمد ومحبرنا محمد وعزمرنا محمد سيرتنا محمد بصيرتنا محمد شريعتنا محمد طريقتنا محمد عزيمتنا محمد أصلنا محمد ووصلنا محمد وصالنا محمد بحارنا محمد وعامنا محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما قيل محمد ما نسم اسم رسم محمد اللهم صل على محمد ولا مقابل له ولا مزيد له ولا فرق فريق له ولا نسم جسم جسيم له ولا مقابل له ولا منعزم له ولا معاجز له ولا محابط له ولا فلد جلد بزبر رسب وهيب طيب رتب خطب قطف نطق جزم له نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان محمد مصطفیٰ عظمت محمد مصطفیٰ علامہ نعیم اللہ خان ملتانی
رشید ملتانی علامہ نعیم اللہ خان ثم نشهد أن سيدنا محمد محمد